بالحلقة القادمة. أول مرة خلال 4 مواسم نزور هذا المكان. أول مركز حضاري بالعالم. واحدة من أهم الملاحم اللي صارت هي ملحمة جلجامش. من هنا انطلق الحرف الأول للكتابة إلى كل بقاع العالم. احنا اليوم في الوركاء. بين أهلنا، الليلة 6 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.